جاتني حطيط اخويا. ديما ناضي. ديما. ديما السبع. الفلوس والله اش غنديرهم؟ قلت لك عطيني عام. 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 شحال غدير في عام؟ ها. لا، والله واحد اش غندير التحدي. ال projet ديالي. غندير قسم معاك والله اش واحد غندير التحدي. ال projet ديالي قسما بالله. واخا، شحال خاصك دير الفلوس باش دير projet ها. ديالك؟ خاصني. انا بغا ندير projet. خاص دابا عندي خصني واحد المحل. غندير قهوة. غندير فيه الحوايج انا الصراحه. شحال خاصك باش دير الحوايج؟ ولا خاص تشوف السلعة شحال غتجيب. قلتي عام، شحال عام. غدير؟ عام والله. شحال شحال غتجمع؟ غنجمع؟ شحال عام. غتجمع؟ على الاقل نجمع شي 8 عام يلا. عام جمعت 9 والله الا مليون. نجمع 8 قلت ماشي 9. 8. 8. اقسم بالله تنكمل لك جوج يا 10. هي 10. Projet مفرقع. يلا جوج فابور، ما نسلفهاش لك، ولكن انا عارف ما تجمعش 8 في عام. وكان نبغي ندير projet قسما بالله. الفكرة عندي انا دابا. ندير projet قسما بالله. دابا قول لي والله باغي ندير باغي projet. حميد، باغي حميد. حميد يلا كان معايا. حلف بالله. الله يشك شنو هو واحد المالي. قلب عليه شنو خاص. بلا ما دير الفيديو، هذه خارجه في المونتاج. والله شي مقود عليا هذا جوج كنيشان والله. ما ضربتش brico اليوم. 0 درهم. ما ضربتش brico اليوم؟ شمن brico؟ والله ما ضربش حاجة قسما بآية الرحمن. والو، zéro. والله ما كنضحك دابا. كليتي اليوم عند مهدي؟ لا. صافي، داكشي اللي غتاكل بها نعطي لك فلوس مزيانه. صافي. صافي جاتك. صافي ما دير والو، انت مريح. انت ولفتي. ديما. ولفتي التعتع. ساليتي؟ لا، شوف دورو دورو. لا لا لا. لا لا، دوني نايشن، سميتها دوني نايشن، واش كيقولوا لها؟ الله يشكرك يا خويا. هبط هبط. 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 L'affaire تسوقرات، شوف. ولا شي affaire. كنت livraison. هكا ولدي، هاك هاي livraison الجاية خالصه، وبالخلاصه ما كيعقلش ليا، شد شد. تصرف وخذ اللي بغيتي وشي اللي هذيك اللي بغيتي راه باينة دوفيل. حمادة في دركم. ياك اخويا. سعداتكم سعداتكم. عرفت كيفاش غنقول والله. قولها، قولها، عبر. قولها، عبر دابا من القلب. دابا راه اللي كان عايش نفس الظروف ولا يحس. معلم معلم من الاخر. من الاخر. صافي. ايوا. ما ندويش دابا. ولكن بغيت نسولك ها. صافي، brico مشيت ضربت وخديت فيه دوفيل بخير الحمد لله صافي. شنو حميد ما لقيتيش؟ لا والله ما لقيتش مصلحة انا كنعيط. خوتي، درت مع داك الدري حميد ياك، غتكونوا شو الفيديوهات ديالي معاه. دابا بغيت جبت لي واحد اللعيبه، بغيت نفرحو صافي. حنا كنتسناو اخوتي، الا جا اليوم يعطيها لي، ما جاش الغدا. عشيري الله يسهل عليك، قول امين. يا.